السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة يا ربي. اليوم عندنا هاد الرومي كيف ما كتشوفوا، المخدة مونتاج بال patchwork deux faces. هاد اللون مبهج درنا مع هاد المبره المحفره، فودان من النوعية المزيانه. كيف ما كتشوفوا هاد الداره فيها 12 مخده ديال 90 و4 ديال الطلامط مخيطين، واحد فيه 4 متر، واحد فيه 2، وواحد فيه 2، وواحد فيه 2. يعني بحال المجموع شي 13 متر و12 متر ديال و12 مخده.